هجوم كبير على مصر بعد مشاهد لمرور سفينة حربية إسرائيلية في قناة السويس، خصوصا في الوضع الحالي من الحرب على غزة ولبنان. وناس كتير انتقدت موقف الحكومة المصرية، ازاي سمحتوا لسفينة حربية إسرائيلية تعدي في قناة السويس. لكن قناة السويس أعلنت إن هي ملتزمة بحرية الملاحة حسب اتفاقية القسطنطينية، ودي اتفاقية تم توقيعها سنة 1888 29 أكتوبر تحديدا. دي اتفاقية تم توقيعها بين المملكة المتحدة والإمبراطورية الألمانية والإمبراطورية النمساوية المجرية، الإمبراطورية الأسبانية والدولة العثمانية والإمبراطورية الروسية وفرنسا وهولندا وإيطاليا. وحصل بعد كده ان مصر بعد تأميم القناة ووجود جمال عبد الناصر على راس السلطة في مصر، ان هو ما كانش ملتزم بالكلام ده، وانه كان فارض ان هو ممكن يفتش السفن اللي بتعدي من مضيق طيران. وطول عمرها من ساعة الاتفاقية دي ان ممر الملاحة ده ممر دولي. كانت مصر بتمنع اسرائيل قبل حرب 67، وكانت منع دخول السفن الحربية، وكنا بنفتش اي حد داخل واي حد خارج، وندخل اللي على مزاجنا ونخرج اللي على مزاجنا. لكن بعد اتفاقية السلام مصر اعلنت التزامها بان قناة السويس ممر دولي، ممر دولي، ومش من حق مصر تمنع اي حد يعدي فيه مهما كان العلم اللي بترفعه السفينة دي ايه، الا في حالة واحدة بس، ان مصر يكون في حالة حرب مع الدولة دي. ده الحالة الوحيدة اللي مصر تقدر تمنع فيه دولة ما ان السفينة بترفع علمها تعدي من قناة السويس. هي حالة واحدة فقط. لو مصر في حالة حرب مع الدولة دي، كده مصر تقدر تمنع السفينة اللي بترفع العلم بتاع الدولة دي انها تعدي. لكن لو مصر مش في حالة حرب معاها، فمصر ما تقدرش تقول لأي سفينة ما تعديش ايا كان العلم اللي هي بترفعه ايه. وقبل كده عدى سفن حربية إيرانية، وبيعدي سفن حربية في قناة السويس من جميع أنحاء العالم بما فيهم إسرائيل. فمصر تقدرش تمنع حد إن هو يعدي من قناة السويس، إلا في حالة واحدة زي ما قلت، إن يكون في حالة حرب بيننا وبينهم. مفيش حالة حرب، يبقى ما نقدرش نقول لأي حد لأ من الآخر، لأن ده قانون دولي ومصر موقعة عليه. تحياتي.